السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ عواشركم مبروكة، اتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير جميعا. اليوم معكم اختكم ميلود البدويه. ندير معكم واحد الخدمة كتجي الديكورات، كتجي على قياس ما بغيتيها. بغيتي ديريها السينيه، بغيتي ديريها الطابله، بغيتي ديريها الديكورات تكبريها، الديكورات تجي صغيرة، اي حاجة كتجي ليها داكشي على حسب كل وكيبغي يديرها، كتجي زوينة وسهله. اليوم ان شاء الله نخدمها مع المشاهدين، نوريها لهم المبتدئات والمشاهدين وكل شيء نوريها لهم ان شاء الله ونخدمها معاهم. عندي الخيط انايا على جوج في الابيض ديال الصوفه، وعندي الكروشي رقم 4. دابا غندير واحد العقيدة، فغندير هاد دائرة وغنطلع 3 سلسلات، الاولى الثانية والثالثة، وغنخدم وسط من هاد الدائرة 16 عمود. 1 2 3، كل عمود بلفه باش تفهموا الخدمة. 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15. وهادوك السلسلة 3 كنحسبهم عمود، هي 16. دابا غنجر هاد، بعد ما دورت هاد الدائرة كي كتشوفوا هاد الخويط غنجروه هنايا، وغنسد بنزلقه في التالي باش غنسد هاد الدائرة. دابا غنسد بهادي باش نعرف تسد، ما بقاش غتحل هاد الدائرة كي كتشوفوا. هاد الدائرة جريت هي اللي غنسد بها. دابا غنطلع 3 سلسلات، الاولى والثانية والثالثة، وغندير عندي 3 سلسلات، وهنايا غندير 1 2 في كل عمود عمود، 3 3 بهذيك السلسلات، 1 2 3. وغنمشي غنفوت العمود الاول والثاني والثالث، غنخدم فيه عمود، ثانية عمود، عمود فوق عمود، ثالثة عمود. كندير 3 سلسلات، الاولى والثانية والثالثة كتشوفوا، غنفوت الاولى والثانية الثالثة، كندير عمود الاول والثاني والثالثة. دابا كي كتشوفوا 1 2 3، عمود الاول والثاني 3، عمود فوق عمود، 3 سلسلة، ديروا عمود الاول والثاني والثالث. دابا 3 غندير السلسلة الاولى والثانية والثالثة، وغنسد هنايا مزلقه باش جات عندي هاد الدائرة. هاد الدائرة جاو فيها 5 كي كتشوفوا، 1 و2 و3 و4 و5. دابا اش غادي ندير؟ عندي 3 سلسلات وغنرجع لهاد الفراغ غندير فيه 1. 2، والثالث هو هذيك السلسلة. دابا غنمشي فوق كل عمود عمود، عمود الاول، ثاني، ثالث، 3 سلسلة، 1 2 3، وكنجي لهذا الفراغ وكندير فيه العمود الاول، العمود الثاني، العمود الثالث، وكنمشي كل فوق عمود عمود. هي غتولي عندي الجميع 6 اعمدة. هذه كنسموها خدمة البنانه، كتجي دايرة كتشوفوا كتم غادي وكدور. دابا غنخدم 3 سلسلة وغنجي هنايا لهذا الفراغ وغندير 2 الاعمدة، 3 الاعمدة، وكنمشي كل فوق عمود عمود. كنجي هنايا نخدم 3، الاول، الثاني، عمود الثالث، وكندير كل عمود فوق عمود، عمود فوق عمود، عمود فوق عمود. كنجي هنا وكندير 3، عمود الاول والثاني كما درت في السابق، والثالث، وكنمشي عمود فوق عمود. وكندير السلسلة الاولى والثانية والثالثة، وكنجي هنايا وكنسد غرزه منزلقه. دابا كي كتشوفوا الخدمة كيفاش جات هاد الدائرة زايدة وكدور. نديرها معكم ونكبرها وغتشوفوها ونبقى معكم حتى تعرفوا ليها. ولا عجبكم الفيديو بارطاجيو مع الحباب ومع الاصدقاء، وتفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر. الله يجازيكم بخير، وديروا لنا اشتراك اللي ما اشتركش في القناة يتجه ليها ويشترك. الله يحفظكم، الله يعاونكم مشاهدين ديالنا. دابا انا غنبقى اختكم ميلودة البدوية، اي حاجة ديرها وتجيبها توريها لكم، وانتوما خدموا معنا باش نشاهدوا اكثر، نوروا اي خدمة. دابا غنجي هنايا غنحيد هذه وغنبدا اول سلسلة تاني واحد العقيدة نديرها. نتوما العقيدة كيفاش كتجي، دوروا هنايا نخدموا واحد العقيدة. بعد ما خدمت هاد العقيدة غندير السلسلة الاولى والثانية والثالثة، وغنمشي هنايا على هاد الفراغ نخدم على هاد الخيط دابا اللي خدرت، نخدم عليه 1 2، والثالثة هي السلسلة كما كنقول لكم في السابق. وغنمشي مع كل عمود كندير عمود، عمود الاول، عمود الثاني، دابا وكنمشي عمود فوق عمود. كما تشوفوا هاد الخيط تردمته هنا وسط الخدمة، كنت ما غادي نخدم اللي درت باش ما كيبانش. كندير السلسلة الاولى والثانية والثالثة، وكنجي هنا نفس الخدمة كندير 3 الاعمدة، العمود الاول والعمود الثاني والثالث، وغنمشي فوق كل عمود ندير عمود. نتوما كي كتشوفوا كنجي هنا وكنخدم عمود، كنجي هنايا عمود ثاني وكنخدم عمود، كنجي العمود الثالث هنا وكنخدم عمود، كنجي هنايا وكنخدم عمود، كنجي فوق هاد العمود وكنخدم عمود. وملي كنلحق هاد الفراغ كي كتشوفوا فراغ. كندير السلسلة الاولى والثانية والثالثة وكندير فيه ثلاثة الاعمدة هذا الفراغ. وكنمشي عمود فوق عمود. دابا كنمشي عمود فوق عمود، اللي كندير ثلاثة دابا كي كتشوفوا خدمة كيفاش جات ديال هاد الدائرة. دابا غندور نهاية السطر. دابا بعد ما درت نهاية السطر وغنمشي تاني ندير ثلاثة في هذا الفراغ، درت ثلاثة وغنمشي تاني عمود فوق عمود. هذه هي الخدمة، كنبقاو غاديين معاها، كنخدمو كندورو بالسطر بسطر تتكبر لينا. كتشوفوا هاد الخدمة كتجي زوينة، الديكور ديالها زوين، اللي بغى يديرها الطابلة، اللي بغى يديرها المفرش ديال البراد، اللي بغى يديرها الديكورات، كلشي كتجي زوينة. اي حاجة كتجي ليها هي على حسب اللي بغى يديرها، القياس اللي بغيتي ديريه، اي قياس بغيتوه ديروه. الخدمة ديالها كتجي زوينة وسهلة والشكل ديالها زوين. دابا كي كتشوفوا هانتوما كتجي الخدمة ديالها فورمه وزوينه. ما كنجيب لكم على الحاجة اللي هي سهلة وهي زوينة، اي حاجة نجيبها للمشاهدين يشوفوها ويتعلموها ويخدموها. دابا نتوما كتشوفوا كيفاش كتجي. دابا كتشوفوا كيفاش دايرة. كنجيو هنايا لهاد الفراغ، كي كتشوفوا هاد الفراغ كنخدم فيه العمود الاول والعمود الثاني والعمود الثالث. دابا كنمشي مع كل عمود فوق منه عمود، ما كنفلت حتى عمود، كلشي كنمشي معاهم كاملين حتى كندير عمود فوق عمود وكندور مع الاعمدة كاملين ديولي ديال هاد الخدمة. باش كتجي مداكسين في هاد الاعمدة كتجي زوينة، عمود حدا عمود كتجي مداكسه الخدمة وكتجي زوينة وكتدور. نتوما كي كتشوفوا جي تاني لهاد الفراغ كندير ثلاثة اعمدة بيناتهم ثلاثة سلسلات. ملي كنقادي هادي كندير ثلاثة سلسلات وكنجي الفراغ كندير فيه ثلاثة الاعمدة وكنمشي عمود فوق عمود حتى نهاية السطر كي كتشوفوا. دابا هانتوما خدمة ساهله وبسيطة، نتمنى من الله ديروها وتعجبكم وتبارطاجوا مع الاحباب والاصدقاء، يوصلهم كل جديد، كل شعارات جديدة توصلكم، اي حاجة درتها باش توصلوا بها ان شاء الله. نتوما كي كتشوفوا هانتوما السلسلة الاولى والثانية والثلاثة سلسلة، وكنجي لهذا الفراغ وكندير العمود الاول وكندير العمود الثاني وكندير العمود الثالث. دابا كي كتشوفوا كنمشي عمود فوق عمود هانتوما دابا وكنجي لهذا الفراغ كي كتشوفوا كندير السلسلة الاولى والثانية والثالثة، وكنشد هنايا ومنزلقه باش كنسد هاد السلسلة. وكنطلع بثلاثة سلسلة وكنرجع لنفس الفراغ كندير فيه جوج الاعمدة، وهذيك السلسلة هي كملت ثلاثة، وكنمشي عمود فوق عمود. هانتوما الاول والثاني والثالث، وكنمشي معاها ما حد هي كتكبر وكتدور، وانا الخدمة ما كتغيرش، كتبقى ثلاثة سلسلة وثلاثة الاعمدة في الفراغ. وكنمشي مع هاد الزواقه كندير عمود فوق عمود وكندور. شوفوا شوية هاد الخيط كي ديال الصوفه كيكون يشد في الكروشي. دابا شفتوها كيفاش جات الخدمة، شوفوا كي كتم غادية دايرة الشكل تاعها كيفاش داير، كيتم غادي دايرة لحد هي كتكبر وهي كتم غادي دايرة، كتجي الشكل ديالها كيجي زوين. هانتوما عمود ديال الفاكهة كيفاش انا عاب شوية لا نكون زرب ولا شي حاجة كنديرو كيجي خدمة زربانه، واخا كنبغي نتقل. هانتوما كي كتشوفوا كنمشي مع الحميدة وكندير السلسلة الاولى والثانية والثالثة، وكنجي لهذا الفراغ وكندير ثلاثة الاعمدة، العمود الاول والثاني والثالث، وكنمشي فوق كل عمود عمود. فوق كل عمود عمود. فوق كل عمود عمود. فوق كل عمود عمود. كل عمود فوق منه عمود. دابا السلسلة الاولى والثانية والثالثة، وكنجي لهذا الفراغ وكنعمرو بثلاثة، كندير فيه الاول والثاني والثالث، وكنجي هنايا وكنمشي عمود فوق عمود، تنمشي مع الخدمة كاملة. دابا كما كتشوفوا كنمشي مع هاد الخدمة عمود فوق عمود تل نهاية السطر. نتوما عمود فوق عمود. كنجي هنايا وكنسد بغرزة منزلقة. هانتوما دابا كي كتشوفوا هاد الخدمة كيفاش جات دايرة. دابا غنطلع 3 سلسلات وغنرجع لهذا الفراغ هنا، ندير العمود الاول والعمود الثاني، وهذيك العمود اللي درت كنعتبرو دوك 3 سلسلات كنعتبرهم عمود، هي كمال 3، وكنمشي لنهاية السطر. بنمشي نخدم، ندور مع الخدمة كما في السابق غندور معها تم غادية وكندور ندور نهاية السطر. دابا كي كتشوفوا خدمة نهاية السطر، ندور معكم. انا كنبغي نخدم قدامكم شوية عفوا. غنمشي ونجي مع الخدمة حتى نكملها كما كتشوفوا. دابا العمود الاول والثاني، ملي كنلحق الفراغ كندير 3 سلسلات وكنرجع هنايا. دابا جيت هنايا دابا كي كتشوفوا درت 3، عاد تم غادية هنايا عمود فوق عمود. دابا كي كتشوفوا بعد ما لحقت هنايا غندير 3 سلسلة وغنسد منزلقه كما في السابق. دابا نتوما تشوفوا كيفاش جات. هادي بغيتو ديروها كبيرة ولا صغيرة، بغيتو تكبروها على حساب الطابله، على حساب الصينية، بغيتو ديروها مفرش تاع البراد ديروها صغيرة، بغيتو ديروها هي خدمتها. المهم الخدمة هي هادي، الشكل تاع الخدمة هي هذه. كتمو غادي الدورة ملي 3 سلسلات و3 الاعمدة في هذا الفراغ، وكتمشوا عمود فوق عمود تتلحقوا هذا الفراغ. ملي كتلحقوا هذا الفراغ كديروا ثاني 3 سلسلات و3 الاعمدة، وكتمشوا عمود فوق عمود، كتمشوا ثاني الدورة نفس الخدمة، 3 الاعمدة بيناتهم 3 سلسلات و3 الاعمدة، وكتمشوا عمود فوق عمود، ما كديروا حتى زيادة سوى هاد 3 الاعمدة اللي كيتزادوا. ولكن دابا قطعنا الخيط غنحيدو، غندير لكم ابيض، غندير واحد العقيدة كما كتشوفوا. دابا غنمشي هنايا غندير 3 الاعمدة، غندير هنايا 1، وغندير 3 سلسلات، وغنرجع لهذا الفراغ ندير عليه 3 الاعمدة، 3 الاعمدة، وكنمشي هنايا كنفوت فراغ وكندير غرزه الحشو. هذه غنديرها الاعمدة المائلة، وغندير 3، وغنرجع نخدم بيناتهم، نرجع نخدم بيناتهم 3 الاعمدة، العمود الاول، الثاني، الثالث. كندير 3 وكنمشي هنايا كنفوت عمود كنخدم في الثاني باش كتجيني هاد الاعمدة المائلة. شفتوها كي كتجي. وكندير 3 سلسلات وكنرجع تحت هاد الفراغ اللي درت 3 الاعمدة، كنرجع تحت منهم هنايا وكندير 3، 1 2 3. كندير تاني دابا وكنجي هنايا وكندير غرزه الحشو، كنفوت 2 الاعمدة وكندير 3 سلسلات تاني، وكنجي تحت منهم وكندير 3 الاعمدة. العمود الاول والثاني والثالث، وكنجي هنايا وكندير غرزة الحشو. واحد، جوج، ثلاثة. وكنجي هنايا وكندير غرزة الحشو وكنخدم ثلاثة، وكنجي تحت من هادو وكندير ثلاثة الأعمدة، ثلاثة الأعمدة كل تحت من هاد الأعمدة المائلة. دابا كنجي هنا كندير غرزة الحشو وكندير ثلاثة، وكنجي هنايا وكندير عمود تحت من هاد الخدمة، كندير هنا عمود. كنجي هنايا وكندير غرزة الحشو وكندير السلسلة الأولى والثانية والثالثة، وكندير عمود تحت من هاد الخدمة، عمود الأول والثاني والثالث. دابا كنجي هنا وكندير غرزة الحشو. دابا كي كتشوفوا فاش كندورها كاملة بهاد الأعمدة المائلة باش كتجيني هاد الخدمة. دابا غندير ثلاثة سلسلات وغنجي تحت من هاد، كنجي تحت من هاد العمود وكنخدم من الاول والثاني والثالث. غنجي هنايا وندير غرزة الحشو، ندير ثلاثة سلسلات، العمود الاول الثاني والثالث. كندير غرزة حشو ثلاثة سلسلة، وكنجي الاول والثاني والثالث كندير غرزة عمود، ثلاثة الأعمدة، العمود الاول والثاني والثالث تحت من هاد. كنجي هنايا وكندير غرزة الحشو. دابا كي كتشوفوا هاد الأعمدة المائلة، كنجي هنايا تحت من هاد العمود، تحت منه هنا، وكنهز ثلاثة، واحد، جوج، ثلاثة. كنجي هنايا وكندير واحد، كندير واحد، وكندير ثلاثة تاني، ثلاثة الأعمدة، الأول والثاني والثالث. وكنجي تحت من هادو وكندير واحد، كندير الثاني، كندير العمود الثالث، ثلاثة. كنجي هنايا وكندير واحد غرزة الحشو، كندير ثلاثة سلسلات، وكنجي تحت هاد العمود، تحت هاد الربعة مائلة، وكندير العمود الأول، كندير العمود الثاني، وكندير العمود الثالث. كنجي هنايا وكندير غرزة الحشو، وكنطلع ثلاثة سلسلات، وكنجي نرجع تحت من هاد الأعمدة المائلة أربعة، وكندير تحت منهم ثلاثة، ثلاثة الأعمدة. وكنجي هنايا تاني وكندير غرزة الحشو، ندير ثلاثة الأعمدة، ثلاثة سلسلات عفوا، وكندير العمود الأول، كندير العمود الثاني، وكندير العمود الثالث. وكنجي هنايا وكندير غرزة الحشو، وكنطلع بثلاثة سلسلات، وكنجي رجعت تحت من هاد الفراغ هاد الأعمدة كي كتشوفوا، وكندير واحد، وكندير الثاني عمود، وكندير الثالث عمود. وكنجي هنايا وكندير غرزة مزلقة باش كنسد نهاية الخدمة. صافي هذه هي الخدمة، كملتها دابا. الخدمة ديال هاد الخدمة كنسميها خدمة البنانة. دابا شفتوها كيفاش جات المشاهدين ديولي، كيفاش جات الخدمة ديالنا المشاهدين. كنخدموا الحاجة وكنوروها لكم، اي حاجة زوينة كتعجبكم واي خدمة درتها زوينة ونقلتها كنبغي نوريها لكم تشوفوها وتخدموها. نتمنى الله تعجبكم ونكونوا خفاف على قلوبكم، وديروا اشتراك وتبارطاجوا مع الاحباب والاصدقاء، يوصلكم كل جديد، كل شعار جديد وكل حاجة توصلكم جديدة ان شاء الله نديروها. باقيين الخدمة القدام لحيانا الله نعاود ندير معكم خديمات اخرين زوينين قدام ان شاء الله. بالصحة والراحة. بغيتكم ديريهم للسينيات والطابله والمقعد ديال البراد وكلشي، كتجي زوينة ليهم، كتجي غزاله. والديكورات دابا كتحطها فوق الحيط وكتحطها فوق الحيوطه وداك الشيء والطابلات، وتحطها فوق من الديكورات، كتجي زوينة وفنه. نتمنى من الله تعجبكم وشكرا. السلام عليكم، فيديو اخر ان شاء الله.